ألف مليون مبروك يا مصريين. ألف مليون مبروك فوز منتخب مصر على منتخب بنين بنتيجة 3-1. وبجد الواحد فرح النهاردة يا جدعان، أخيرا الواحد كده انبسط وفرح وانتعش وحس إن في منتخب بيعمل أداء. أي نعم الأداء ما كانش حلو على فترات المباراة كلها، بس الحمد لله الحمد لله شفنا ماتش وشفنا لعب وشفنا جوال وشفنا اسيستات وشفنا حاجات جميله جدا جدا. منتخب مصر النهارده بيفوز بنتيجه 3-1. هدف لمروان عطيه روعه الروعه باسيست من محمد هاني، جميل. انا ببارك لمروان عطيه من كل قلبي لان ده هدف هيديله دفعه قويه جدا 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 للي قادم وللي جاي. وبجد هو هدف كده، حاجه كده رايقه بيحطها ببطن رجله او تقريبا كده بكعب رجله، والله العظيم زي ما بقول لكم كده، تاخد الواو تلف تلفه الحلوه الجميله وتروح في السوكه. مفيش حارس مرمى يعرف يعمل فيها حاجه، مفيش حارس مرمى يعرف يعمل فيها حاجه. مبروك لمروان، هدف جميل جه في وقته، هدف يديله دفعه قويه للي جاي. وبنتفاجئ بهدف فينا من بنين، منتخب بنين بيحرز فينا هدف عشان النتيجه تبقى 1-1 وينتهي الشوطين، تنتهي المباراة 90 دقيقة بينتهوا بنتيجة 1-1 وبنخش للأشواط الإضافية اللي سايبت أعصابنا وخلتنا روحنا في حتة تانية. أنا واحد من الناس كنت خايف جدا الماتش يخلص ونوصل لضربات جزاء، وإحنا عارفين حظنا في ضربات الجزاء، حظنا في ضربات الجزاء الله أكبر زي الزفت، بسم الله ما شاء الله، مش عايز أحسد. فبجد بجد يعني الحمد لله الحمد لله إن إحنا جبنا الهدف الثاني في الشوط الأول أو الشوط الإضافي الأول باداء كويس، اداء جميل، يعني عملنا اداء حلو قوي عشان نجيب الجول الهدف الثاني. ليه ما نكملش بقى على نفس المنوال؟ وبالمناسبه هدف ثاني لياسر ابراهيم براسيه روعه الروعه، روعه الروعه. انا اول مره اشوف راسيه بتعمل اللوب الجميل ده وبتروح برضه في المقص او في السوكه عشان خاطر ما يعرفش يعمل فيها حاجه لحارس المرمى. بجد ما فيش حارس مرمى برضه يقدر يعمل فيها حاجه لانه كان متقدم خطوتين كمان وكان واخد شماله شويه فخدعته جامد ما عرفش يجيبها. بس احنا عملنا اداء حلو جدا عشان نجيب الهدف الثاني. ليه ما نكملش؟ ليه بنتراجع وليه بندافع وليه بنخاف؟ ما نخافش، نكمل بنفس الاداء وبنفس الاسلوب وبنفس الطريقه ونلعب لعبنا اللي احنا عارفينه. بس عدت على خير الحمد لله، ومنتخبنا جاب الهدف الثاني في الشوط الاول من الشوط الاضافيه، وقعدنا على اعصابنا الكام دقيقه اللي فاضلين، وخلص الشوط الاول وبدا الشوط الثاني وخلاص الدقايق عماله تنتهي والنتيجه 2-1 وانت على كف عفريت ممكن يجي فيك فجاه جول عشان زيزو يقوم عامل اسيست روعه الروعه لمحمد صلاح اللي ما كانش باين النهارده خالص، وكان اداؤه انا اسف في الكلام وحش قوي النهارده، وكان ميس باص من محمد صلاح بطريقه غير طبيعيه. مفيش كره بتوصل له غير لما بتضيع، مفيش كره بيباصيها غير لما بتضيع. فاداء محمد صلاح النهارده في المجمل كان اداء سيء جدا، بس هو اللي يشفع له الهدف اللي جابه باسيست روعه روعه من زيزو عشان محمد صلاح يحرز الهدف الثالث في اخر دقيقه او في اخر ثانيتين ثلاثه من الوقت المحتسب بدل ضائع، ويفوز منتخبنا بنتيجه 3-1 على منتخب بنين. وبنقول مبروك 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 لمنتخب مصر والشعب مصر والكابتن حسام حسن والكل المنظومه واللعيبه وكل الدنيا. مبروك منتخب مصر صعوده لدور ربع النهائي، ربنا يكملها على خير بس ونعدي من دور ربع النهائي عشان هنلبس في السنغال في دور نصف النهائي، ودي هتبقى مباراه مهمه جدا لانه نهائي مبكر، نهائي مبكر لمنتخب مصر هيكون باذن الله وبامر الله امام السنغال. انا ما اتمناهوش امام السنغال، انا بقول بامر الله وباذن الله ان احنا نعدي من دور ربع النهائي اصلا ونوصل لنصف النهائي، نكون بقى قدام السنغال يكون قدام مالي، ايا كان مين فيهم اللي هيفوز. هتكون مباراه صعبه جدا واعتقد انها تبقى اصعب لو قدام السنغال. فمبروك لمنتخب مصر، مبروك للشعب المصري، فوز مهم جدا، فرحنا، فرحتونا بجد فرحتونا. اتمنى تفرحونا وتعدوا من ربع النهائي ونوصل نصف النهائي، وتفرحونا وتعدوا من نصف النهائي وتوصلوا النهائي، وتفرحونا بقى الفرحه الكبيره قوي وتاخدوا افريقيا السنه دي عشان تبقى البطوله افريقيا 2026 احرزها منتخب مصر، والشعب المصري يفرح بقى وينبسط كده والدنيا تبقى حلوه. فاتمنى ان شاء الله بنجاح اكتر في المباريات القادمه وبتفوق اكتر في المباريات القادمه وباداء اقوى من ده وارجل من ده عشان نقدر ناخد البطوله. البطوله دي محتاجه رجاله يا جدعان،
محتاجه رجاله، محتاجه 11 راجل في الملعب هم اللي هيعرفوا يجيبوا البطوله. زي ما شفنا النهارده على فترات كده من المباراه ان اللعيبه بتسخن وبتلعب وبتفوق في بعض الاوقات في الماتش، وبتلعب بقوه وبتلعب بحماس. هو ده اللي احنا عايزين نشوفه يا جدعان في الماتشات اللي جايه. لازم الحماس يبان، لازم الروح الجميله بتاعت لعيبه منتخب مصر. انت بتلعب بتيشيرت منتخب مصر، بتلعب بتيشيرت منتخب مصر. على راي الماجيك ومحمد ابو تريكه، بص للنجوم اللي على التيشيرت، انت خايف من مين؟ بص للنجوم اللي على التيشيرت، انت معاك 8 نجوم على التيشيرت، مفيش منتخب افريقي معاه النجوم اللي على التيشيرت بتاعك. بص للنجوم اللي على التيشيرت وما تخافش من اي منتخب. ان شاء الله ان شاء الله باذن الله وبدعوات المصريين، وان شاء الله بامر الله البطوله دي ان شاء الله باذن الله تبقى بتاعت منتخب مصر وتكون موجوده في حضننا، وان شاء الله نفرح بيها وننبسط بيها وننزل نهتف باسم مصر كلنا في الشارع. وحشتنا الهتافات دي، وحشتنا هتافات 2006 و2008 و2010. اعملوها بقى يا رجاله، بوس ايديكم بقى، فرحونا. مبروك يا شعب مصر، مبروك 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 التاهل لدور ربع النهائي، وان شاء الله افريقيا في مصر.